صح، c'est vrai، من ذاك كاين فنانين يعيطوا لي، كاين فنانين يهضروا معايا لحد الان بكل احترام، وما كانش بزاف باش نتفاهموا. كما من قبيل برك عيط داير جوزتها الايمان، عيط لي عتيقه مسكينه، عتيقه ما فهمتش même pas واش حبيت نقول في سكاتش هذاك اللي درتو على les caméras cachées. قالت لي سما انا كنت تقول بلي انا يديروا لي بزاف les caméras cachées. قالت لي انا داروا لي ثلاثة les caméras cachées وعندهم 7 سنين. قلت لها سيت فهمتها، قلت لها لا لا، انسانه حساسة عتيقه، وكانت تسبني معليش normal، نقول لها زيدي ماشي كاع problème، لانها انسانه نيه بزاف وحساسه وعادي، وفهمتها وكملنا الهضرة تاعنا بالضحك والقصره وما كان حتى حاجة.